خلي لي بالك يمي، تعال خلينا نشوف الفيديو. الاجواء حارة وارتفاع بدرجات الحرارة، والحمام يشرب اكثر شيء بس مي مثل ما تعرفون، يعني بهذه الاجواء الحمام راح يدوبل عندك. فحتى نخلص من هاي المشكلة ونخلص من هاي المعاناة، اول شيء انه انت تسوي باقة او باقتين مال كرفس، تخليهن بالخلاط وتخلطهن وتصفيهن وتضيفهن بالطور مالت المي. مثل ما قلت لك، كرفس تخلطه بالخلاط، تضيف عليه شوية مي وتخلطه وتصفية بمصفى صغير وتخليه بالطور مالت المي. اضافة الى ليمونة طبيعية اسويها على شكل حلقات واضيفها بالطور مالت المي. هاي الشغلة دائما نسويها بفصل الصيف، يعني من تصير درجات الحرارة عالية، حتى نضمن انه الحمام ما راح يدوبل عندنا، لان الحمام يفقد سوائل هواية بهاي الحرارة العالية ويكون اكله قليل وراح يلتجئ بس للمي. فحتى نخلص من هاي المشكلة، مثل ما قلت لك، كرفس وحلقات الليمون ينضافن بالطور مالت المي.